النهاردة هنعمل صينية البطاطس بالفراخ على الطريقة المصرية، من الوجبات أو الوصفات اللي بتبقى موجودة على السفرة بتاعتنا على الأقل أسبوعين. يعني أسهل وصفة وأي حد ممكن يعملها. النهاردة أعرفكم طريقتي في عمل صينية البطاطس، أعرفكم كمان سر الصوص المظبوط اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، وازاي يطلع معاكم مش تقيل قوي ومش ناشف ومش خفيف قوي، يبقى الصوص رهيب بالشكل ده. وهنعرف كمان السر اللي يخلي الفراخ تطلع معانا طرية وجوسي وشرب من الصوص. شايفين الجمال؟ بس قبل ما ابدا الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي اسماء. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير وفعلوا الجرس عشان توصلكوا اشعارات بكل وصفاتي. يلا بينا نبدا. معايا اول حاجه هنا الصينيه بتاعتي، رفعتها على النار، نزلت فيها بمكعب من الزبده و3 معالق من الزيت. ومعايا هنا بقى الفراخ بتاعتي، انا غسلاها كويس اوي منضفاها بالليمون وبالطحينه. عايزه اقول لكم الطحينه بتنقل الفراخ بتاعتنا لحته تانية خالص وبتشيل منها اي زفاره. بصوا انا غسلتها وجففتها كويس قوي، وقسمت الفرخه بتاعتي لنصين. ممكن تقسموها لاربعه، ممكن تقسموها يعني القطع اللي انتوا حابينها، مش شرط النصين، بس انا قسمتها لنصين. وابتديت اعمل فيها فتحات بالسكينه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وده هيسهل عليها في التسويه كتير قوي، يعني هيخليها تستوي بسرعه جدا. وهنا بقى انا عايزه ادي الفراخ بتاعتي لون على الناحيتين، يعني تبقى زي المشويه. بصوا الزبده بتاعتي سخنت هنا، ونزلت بالدجاج بتاعي، وهديله بقى رشه دلوقتي من الفلفل الاسود على الاتجاه الاول وعلى الاتجاه التاني. وهنا بقى ملك صينيه البطاطس بتاعتنا هو الفلفل الاسود. بصوا هنا اول ما الدجاج بتاعي او الفراخ بتاعتي خدت وش كده، وبننزل بيها يا جماعه مش على الجلد عشان الجلد ما تطلعش. يعني لو نزلنا بيها في الصينيه على الجلده هتلزق في الصينيه وهتطلع. احنا بننزل على الاتجاه ده، العظم، بننزل على العظم بتاع الدجاج. بصوا خدت اللون المظبوط ده وخرجتها على طول. ومعايا هنا بقى البطاطس، انا قشرتها وقطعتها كده جوليان او طرنشات. وهنا بقى شرط اساسي يبقى سمك البطاطساية سمكها عالي، يعني سمك دايرة البطاطس يبقى قد عقلة الصباع يا جماعة، خدوا بالكم. ولو السمك بتاع البطاطس رقيق، البطاطس هتتهري منكم، مش هتطلع الواحدة بوحدتها وهتبوظ تماما. ومعايا هنا بقى بصلتين حجم كبير برضو قطعتهم جوليان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وجزرايه وواحدتين من الفلفل الرومي. والطماطم بتاعتي هنا، انا كمية البطاطس بتاعتي حوالي كيلو ونص. للكيلو ونص بطاطس حطيت كيلو وربع من صلصة الطماطم. ونزلت بقى اول حاجة هنا بمعلقة كبيرة من البابريكا ورشة من الكمون، حوالي ربع معلقة كمون، وطبعا نص معلقة من الفلفل الاسود اساسي، وثوم بصل بودر، من كل حاجة رشة بسيطة، ورشة بسيطة برضو من السبع بهارات. والملح بقى نسبي ظبطوه حسب الذوق. بصوا بقى وهنا بقى التيست ده حلو قوي، اللي بيدي لون جميل قوي للبطاطس بتاعتنا، لصينيه البطاطس. حطيت معلقه من الصلصه المعلبه، ولكن لو مش متوفره يعني هنكتفي بالبابريكا بس على الطماطم. وهنديها بقى فرم ناعم قوي في الخلاط. بصوا نزلت هنا بقى اول حاجه بالبصل بتاعي، وبرده رشه من الفلفل الاسود. احنا هنخلص البتاعه دي النهارده، بتاعت التوابل دي هنخلصها النهارده. زي ما قلت لكم هو ملك صينيه البطاطس الفلفل الاسود. حرفيا يا جماعه كانت طالعه رهيبه، يعني الطريقه دي عن تجارب كتير قوي. دي طريقتي المعتاده اصلا في صينيه البطاطس بالفراخ. بصوا هنزل بقى هنا بالجزر والفلفل. وهنا الجزر بيدي تيست حلوة قوي، والفلفل بقى حرفيا بينقل صينية البطاطس لحتة تانية خالص. بصوا انا يعني تقريبا عاملة سمك البطاطس كلها، يعني حجم البطاطس كلها هو حجم واحد. وهنا بقى نقلب بايدينا كده البصل بقى مع الجزر والفلفل مع البطاطس، نقلبهم كويس قوي. يعني مش بخلي البصل تحت لا، او البطاطس فوق لا، بنقلب كله في بعضه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، عشان وانتوا بتغرفوا بتطلعوا بقى من البصل والبطاطس وكله بيطلع مع بعض مرة واحدة.
ورشة ملح بقى كده. الملح ظبطوه طبعا نسبي، وطبعا اساسي رشة فلفل اسود. البتاعة اصلا شكلها خلصت. بصوا، وهنا بقى التست العالي قوي اللي بينقل صينية البطاطس بتاعتنا لحتة تانية خالص، هو مكعب الزبدة اللي انتوا شايفينه ده. انا بقطعه كده، وزعته مكعب كبير كده، وزعته على الصينية كلها. بصوا يا جماعة، انا هنا الزبدة بتاعتي البلدي بستخدمها دايركت كده، بتطلع من الفريزر على طول على الاستخدام، زي ما انتوا شفتوا في كل فيديوهاتي وفي كل وصفاتي. انا مش بسيح الزبدة بقى والكلام ده واستخدمها بعد ما اسيحها، لا، انا بجيب زبدة اصلا يعني درجة اولى، من ناس موثوق فيها، ناس فلاحين، والزبدة تمام اوي، مبقاش فيها اي مرتة ولا اي كلام، بستخدمها على طول. بصوا الفراخ خدت اللون اللي انتوا شايفينه ده، ما شاء الله لونها حلو قوي. انا عاوزاها لونها كده يبقى كأنها فراخ مشوية، مش معمولة في الفرن خالص. هتطلع معاكم في اخر الفيديو زي ما شفتوا في اول الفيديو، شكلها فراخ مشوية. وهنا بقى منزلتش بكمية الطماطم كلها طبعا على البطاطس، لا، خليت ربع الكمية ونزلت بيها على الفراخ بتاعتي. والصوص اللي انا بحطه قدامكم ده يا جماعة، الزبدة اللي انا عملت فيها الفراخ، نازل بقى فيها بهاريز من الفراخ بقى كده وحاجات من الفراخ بقى، وحطيتها على الوش. ورشة ملح طبعا ظبطوه نسبي حسب الذوق. وهندخلها الفرن على درجة حرارة 200 على الرف اللي في النص. خدت معايا تقريبا حوالي نص ساعة، وفي اخر 3 دقايق شغلت الشواية. وطبعا على حسب انواع البوتاجازات او الافران بتاعتكم، يعني انتوا بتبصوا عليها تقريبا بعد ربع ساعة وبتشوفوا الدنيا ايه. وهنا بقى كنت عملت معاها كمان شوية رز بسمتي بالخلطة كده، وشوية سلطة، ممكن طبعا رز بشعرية، وده اساسي، الرز بشعرية مع صينية البطاطس بيبقى رهيب. وبس كده، اتمنى يكون عجبكم الفيديو. متنسوش تشتركوا في القناة، لايك وشير وفعلوا الجرس عشان توصلكوا اشعارات بكل وصفات.